من ننزل من محطة چمبرلطاش يكون المزار قريب علينا كلش، نقدر نتمشى له شغلة 30 ثانية. بس هنا بهذا المكان القطار من يفوت او الترامواي يفوت بكل هدوء وما يطلع صوت. اذا تريد تعرف ليش ابقى وياي لنهاية الفيديو حتى اشرح لك. السلطان عبد الحميد بفترة حكمه أمر ببناء سكك حديد من اسطنبول للمكة المكرمة حتى يسهل للمسلمين أداء فريضة الحج، وأمرهم يستخدمون كل الطرق الممكنة والتقنيات حتى القطار من يوصل من يم قبر الرسول صلى الله عليه وسلم من ما يطلع صوت، وهذا احتراما لمقام النبي صلى الله عليه وسلم. والرئيس أردوغان من وصل للحكم أمر بتنفيذ كل الوسائل الممكنة والتقنيات حتى الترامواي من يفوت من يم قبر السلطان عبد الحميد ما يطلع صوت، تكريما إله لأن فكر بمقام النبي وفكر يسوي له فد شيء مختلف.